جاكم ملك الشروحات ببجي موبايل. اول ما تجي التنين تطبق ها خالي تنزل حتى يرميك على شنو ترمي شو حصير شنو خالي تاخذ cover. اول يا تاخذ cover، انا تروح هذا هنا شوف واحد قدامك هم تبش عليه وهم تنوكو وهم تفنش على السريع قبل ما يجون squad. اول خالي تركب هنا التنين مالتك وتركض. اول مرة شفت تنين يمشي على البنزين، وين صار هاي ما ادري. هنا تقنبص تنتظرهم، لازم يكون صبر عندك مال صبر السكوادات، شلون راح تقعدهم وتطبق عليهم، شلون يعرفوا شلون اسمه تطبقهم سكوادات كاملة. انا طبعا هنا قاعد اباوع فلمحت اكو راس مبين يعني، بس هسه مثل ما تشوفون شوف شلون راح اطشر له راس الطشر، aim مال هاكات ماكو هيجي اسطوري. شوف شلون اظبط تم التنسيق بنجاح. فش تسوي انت هنا خالي؟ تبوش عليه على السريع وتجر لهم موال. شربت اول جقارة، شربت اول جقارة وريحت روحي، شربت الثانية وارتاحت جروحي. طبعا شوف هنا 10 knock الدخانية، تبوش تتقدم. شربت الثالثة شو ما طلع دخان، ولو هو كل فاصل يميمه. تفنش هنا انك خالي تنتظرهم، عاد راح هم يتقدمون عليك انه نفنش صاحبهم. زين هذا شلون دقني بميدو ويندلني انا ما اعرف، هاي المصيبة اللي محيرتني. بس شوف راح امزق لك يوم تمزق، بس شاهد واستمتع. شوف هم هسه قاعد يتقدمون علي شوية شوية، بس راح يفني ب nade بحضني ما اعرف، بس ما وقعت knock شلون ما ادري. شوف جاي يتقدم الدحق، هاك شوف ال nade ماكو ايش. زين 10 شلون يندلني ما ادري. شوف راح يبش، شوف مزقته، شوف شلون مزقته عمي لاعب يا اخو سوالف. ان شاء الله عجبكم الشرح، دمتم في امان الله.